السلام عليكم متابعينا الكرام، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. معاكم حماد القرشي وانتم الان على برنامج الراو ستوريز، وفي سلسلة عندي حكاية. وحكاية اليوم من قصص رعب المتابعين اللي هي من القصص ديالكم انتوما، وكتبعتوها ليا باش انا نسردها بطريقتي. اولا قبل ما نبداو كنحب نشكر كاع المتابعين ديالي، وشكرا على الدعوات ديالكم، رحمة على خالي الله يرحمه ويوسع عليه، وإنا لله وإنا إليه راجعون. ومن بعد ما بدينا بالسلام والترحيب وكملناها بالشكر، دابا خليونا ندخلوا في الحكاية. وكيقول صاحب القصة: السلام عليكم أخي حمادة، وأما بعد، أنا المتابع اللي قلت لك غادي نرسل لك القصة ديالي عبر الخاص، وكنتمنى منك أنك تضل الأسماء والأماكن اللي غادي نقول لك. ودابا غادي نبداو إن شاء الله، ونبداو ببسم الله الرحمن الرحيم. الاسم ديالي ياسين، وفي العمر ديالي الآن 21 عام، والأحداث والوقائع اللي غادي نروي لك دابا كانت طرات ليا وأنا في العمر ديالي 18 عام. كنت كنسكن في واحد الحي نسميوه بالدوار، واللي كان قريب للمجال الحضاري، ولكن ما معترفينش به بسبب السمعة الخايبة ديالو. وما علينا، كنت أنا هو هداك الولد المفشش في الدار، خصوصا من طرف الأب ديالي. واخا مرة كان كيدور فيا وكيسبني بسبب التصرفات اللي كنت كنقوم بها. نسيت ما قلتش لك اخويا حمادة باللي المنزل اللي تنعيشو فيه مكون من 2 طوابق. الارضي ساكنه فيه الجده وخالتي وراجلها، والفوق كاين انا وخويا الصغير واختي الصغيره، وطبعا الوالدين ديالنا. واحد النهار وانا خارج مع صحابي، واللي كلمه صحابي قليله في حقهم. الاول سميتو امين، وهذا كان اسم على مسمى تحط على الجرح يبرى، وامين على الامانه. والثاني اسمه بلال، من أطيب الخلق. كنا خارجين تندورو في الدرب ديالنا، ثم وقفنا واحد شوية في راس الدرب حتى نطق أمين وقال: الدراري، وسمعتوا الهضرة اللي كتدور على المدرسة الابتدائية؟ أنا بحكم الدراسة والعمل ما كنت جايب للدنيا أخبار، ثم جاوبوا بلال وقال: صاحبي، قال لك غادي يسدوها. الأساتذة والتلاميذ كاملين تيتشكاو منها بسبب الأحداث الغريبة اللي كتصرى فيها. فهنايا أنا ينطقت وقلت: اش من أحداث هادو؟ راه بداو تيبانوا الأساتذة شي خيالات غريبة، والتلاميذ تيدخلوا المراحض كيلقاوهم فايضين بالماء، وتيسمعوا الغوات في بعض الأقسام اللي تيكونوا خاويين، وحتى العساس اللي كاين فيها قدم الاستقالة ديالو من بعد ما شاف وعاش وسمع كاع الأحداث اللي كتوقع هنا في المدرسة. ما خليتش بلال يكمل كلامه وأنا ينقاطعه. اش بان لكم الدراري؟ نمشيو نشوفوها ونعرفوا واش بصح هادوك اللي فيها جنون أو لا غير كذوب. وهنا دواء أمين هو كله كيترعد: أخويا ياسين الله يهديك، اش دانا لعندهم واش بيننا وبينهم؟ هنا يضحك بلال وهو تيسخر من أمين على الخوف اللي تملكو. ثم قلنا ليه: غير يلا صاحبي، اشنو غادي يطرا كاع؟ ايوا انا يا اخويا حمادة كان العشق ديالي هما هاد الامور الخارقة للعادة، كنت كنموت عليها ونعشقها. اتفقت معهم باش غدا ان شاء الله نمشيو، ومن بعد عناء طويل مع امين اخيرا قبل. ثم رجعوا لديورهم وانا رجعت للدار باش ننعس. طلعت الفوق ونعست، ولكن ما عقلتش على راسي حتى كيفاش داتني عيني، حتى أذن المؤذن لصلاة الفجر، ونط وتوضيت وصليت وقريت ما تيسر من القرآن الكريم، ونط باش نتوكل على الله ونمشي للخدمة، ومن بعد نمشي للجامعة. من بعد ما ساليت من العمل والجامعة
وأنا تنحس بالوقت تيدوز تقيل وأنا صبري على قد الحال. وصلت العشية وبالضبط الساعة 56 دقيقة. جيت للمنزل ولقيت الجدة ديالي عند الباب. بست ليها على راسها وسلمت على خالتي وطلعت للدار ديالنا، حتى كنسمع الصوت ديال الوالدة وهي كتعيط عليا. قالت لي تعال ولدي تعال تاكل، راه خبيت لك واحد شويه ديال الحلوى من واحد العراضه مشينا ليها. انا فرحت بزاف وقلت مع راسي والله ما غادي تلقى اللي يبغيك كيف الام ديالك. مشيت كليت وساليت وبست ليها راسها وطلبت منها الرضا، ثم نط وصونيت على الدراري باش نتلاقاو في راس الدرب على الساعه 8 تماما. وهادشي اللي كان. تلاقيت بهم وقلت لهم الدراري راه قبل ما خصنا نمشيو يلا نشريو الملحه وشي شميعات باش نضويو بهم. وفعلا هادشي اللي درنا. ثم من بعد تحركنا ومشينا لهاديك المدرسه، وملي دخلنا لقينا غير السقيل، وحتى من الصوت ديال الشارع والسيارات اللي كانوا من وراء ديالنا ما كناش كنسمعوهم. هنايا بالضبط حسيت بواحد شويه ديال الخلعه، وفاش درت باش نشوف صحابي بلال وامين لقيتهم شادين في بعضياتهم من الخوف. فهنايا انا قلت الحمد لله، شوفوا هما حالتهم كيف دايره. والغريب في الامر ما لقينا والو ولا اي شيء. رجعنا لديورنا وحنايا مقلقين حيت ما لقينا والو. كان الغد ليه الخميس وانا ما كنتش خدام فيه، وكيف تيقولوا الخميس ليلة إبليس. واتفقت معاهم باش نعاودوا نرجعوا المدرسة، وهادشي اللي كان. مشينا الغد ليه المدرسة مع الساعة 4 ديال العشية، وملي دخلنا أيضا ما لقينا والو كيف ديك الليلة اللي دازت. ولكن هنايا أنا يتعصبت وبديت تنعاير فيهم وتنغوت وتنضحك وتنقول لهم ما كنتش عارفكم لهالدرجة خوافة يا ولاد الجن، يا المسخين يا الخانسين. ما خليت ما قلت ليهم. لكن هنا وقعت المفاجأة وطرا اللي ما كانش على الحسبان. جات واحد الحجرة بسرعة البرق لدرجة كانت شوية غادي تستقبل الحائط، وهنا يرمينا الملحة من يدينا وكل شي هرب في حاله، ومع تفرقنا وكل واحد مشى لدارهم. أنا كنت غادي للدار حتى بانت لي الدعوة مرونة قدام الباب، وفاش قربت كانت كتبان لي خالتي طايحة في الأرض والعيالات مجموعين عليها بحال الدبان. هنايا أنا فقدت السيطرة على أعصابي وبديت كنغوت وكنقول يلا حيدوا علي هاد الجوقة، واش تيسحب لكم عندنا السينما هنايا ولا؟ وهي تخوى الدنيا، بقيت غير أنا والوالدة وجداتي واللي كنا كنحاولوا نفيقوها. هنايا أنا قلت لهم غادي نهزها البيت ديالها وانتم اتصلوا برجلها، حيت كان مازال ما جا من العمل ديالو هو والوالد ديالي. وهنا غادي نعيش الرعب اللي ما عمرني عشته في حياتي كاملة. فاش بغيت نحرك خالتي من بلاصتها ما قديتش، ولو فقط نململها من مكانها وكأنه جبل طايح من العلو. خالتي واحد المرة اللي رقيقة وما يمكنش تكون بهذا الثقل كله، مستحيل. وهنايا أنا بديت كنحس بالرعب في هذيك اللحظة بالضبط اللي حلات خالتي عينيها فيا. كانت كتشوف فيا بديك النظرات اللي كلها حقد وغضب، ثم قالت لي كي راك دايرة يا سينا ولدي؟ لاباس. ومن بعد بدات كتضحك. هنايا أنا يبرد لي الماء في ركابي وحسيت بالفشلة. قلت لها بواحد النبرة اللي كلها خوف لاباس الحمد لله، وانتي؟ ثم قالت لي بخير وهي تمشي للمطبخ وهزت القرعة ديال الماء وبدات كتشرب بحال شي بقرة ما شرباتش يوم كامل. القرعة الأولى والثانية والثالثة، في الأخير شربات 5 لتر من الماء وأنا غير كنشوف ومخلوع. شوية وهي تجي الوالدة كتجري وقالت لي
ولدي اجي بغيتك. تبعتها وانا نقول لها ياك ما كاين باس الوالده. قالت لي باللي راجل خالتك ما غاديش يقدر يجي حيت راه واحد في واحد الخدمه برا في مدينه الجديده. وانا نقول لها وشنو المعمول اما؟ وهي تقول لي فين هي دابا. في هاد اللحظه اشرت لها باللي راها دخلت للكوزينه، وفاش مشات الوالده تشوفها لقاتها خارجه من الكوزينه وجايه لعندها ثم طاحت في الارض. انا بديت كنقرا في القران وتنقرا وفي واحد اللحظه وهي تنطق خالتي بواحد الصوت اللي كله رعب وقالت انت غادي نقول لك جوج الكلمات، يا غادي تسكت يا عمرك غادي تشوف النهار الزوين. هنايا لساني بالضبط تقال عليا وما زدتش قريت ولو حرف واحد، ثم نضت وهزيت الام ديالي للفراش ديالها ورجعت باش نشوف خالتي. لقيتها كذلك طايحه وكان معها الوالد ديالي وجداتي. الوليد ما جا معلقها عند الباب ديال الكوزينه طايحه. لقى جداتي حاطه يديها على راسها وحاطه حداها واحد المجمر. بصراحه خويا حماده ما عرفتش اش من بخور فيه. انا تكلمات خالتي ونضت انا والوليد باش نردوها للغرفه ديالها. والغريب في الامر ان هاد المره كانت خفيفه بزاف، وهنايا بكل صراحه دب الرعب في قلبي. هي فاش مشيت نشوف الساعه فلقيتها وصلت 10 ديال الليل. الوقت داز بلا ما نحس به. واحد شويه هو يجي راجل خالتي، الخلعه كانت شاداه وسولنا واش طراحنا. وهنايا وهي تنطق جداتي وقالت اش غادي نقول لك اولدي محمد، كانت بنتي خديجه كتصيق كيف العاده وكيف ما كتعرف بالماء السخون، واخا عييت ولدي نعاتبها باش تصيق بالماء البارد، ولكن الله غالب ما كتسمعش الهضره حتى تفاجئنا ملي طاحت في الارض وبدات كتركل وكتغوت، وهما تيتجمعوا عليها العيالات ديال الدرب حتى جا ياسين ولدي وفرتك الجوقه ودخلها الله يرضي عليه. ثم هنايا قال لي الوالد ولدي ياسين غدا ان شاء الله غادي نعيط على الشيخ مصطفى باش يجي، فنبغيك ولدي ياسين غدا تكون في الدار، عيط على الناس اللي خدام معاهم وكذلك الجامعة وطلب منهم الإذن، راك عارفة ولدي اللي كاين. فقلت ليه واخا واتصلت بالسي العربي وقلت ليه وشرحت ليه بلي ما غاديش نقدر نجي غدا، وحتى هو تفهمني والحمد لله. ومشيت ونعست، وهادشي اللي تمنيت نديرو انني غير ننعس. وكانت هذه اول ليلة في حياتي اللي ما غاديش نقدر ننعس فيها. وفين ما كنت كنعس كنت كنحلم بالمدرسة وبالضبط القسم اللي بديت كنعاير فيه الجنون. وفي الحلم شفت واحد الأجسام اللي كلها كحلة، وغير بديت كنعاير بداو كيكبروا وكيقربوا ليا وكيقربوا حتى لواحد اللحظة وأنا ينفيق وكل عرقان. الكاس اللي فيه الماء حدايا طاح، وهنايا شفت اللي يقدر يخلي الإنسان بحالي بلا ناس. ملي لقيت خالتي واقفة قدامي وكتبتسم ليا بواحد الطريقة مخيفة بزاف. هنايا قلت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وفي اللحظة اللي استعدت بالله وهنايا وهي تبدل ديك الضحكة بصراخ. والغريب أن هاد الصراخ ما سمعو حتى شي واحد من غيري. وفي هاد اللحظة وأنا ينتغمى في بلاصتي وكرمت بالخلعة، وفاش حيدت الغطاء على راسي ما لقيتهاش. هنايا حسيت بشي حاجة نزلت مني. خويا حمادة نفخت الفراش ديالي من قوة الخوف. وهنايا وأنا كنسمع في ودني داك الصوت ياك حنايا خوافة ايوا استنى. وهنايا وأنا نوض وكنغوت حتى جا لعندي الوليد وقال لي مالك ولدي ياك لاباس؟ قلت ليه الشي اللي كاين وقال لي اسم الله عليك ولدي، راه ما تكون هذه غير حلمة خايبة. المهم نوض ولدي، راه 9 هادي، انا غادي نمشي للخدمة وانت يستنى الشيخ غادي يجي ان شاء الله مع 12.
قلت ليه إن شاء الله. ومرت الساعات حتى كان سمعت دقان في الباب. عرفت باللي الشيخ مصطفى هو اللي جا. مشيت وحليت الباب ورحبت به، ثم قال لي فين هي السيدة. أشرت ليه باللي راها في الغرفة نتاعها هنايا، ثم قال لي تبعني. تبعته، ولما دخل الشيخ للغرفة هنا يا خالتي تتنوض من بلاصتها وتتربع ونطقات وقالت: هاي على ياسين والسي مصطفى، مرحبا مرحبا وألف مرحبا. نطق الشيخ وقال: لا حول ولا قوة إلا بالله. ثم سألني: واش نتايا على طهارة؟ جاوبته بالإيجاب، ثم طلب مني نشدها فاش تبان لي غادي دير شي حركة غير إرادية. وهنايا بدا الشيخ في الآذان والفاتحة والبقرة وصورة الجن وباقي الصور اللي ما كنتش عارف الأسماء ديالها، حتى لواحد اللحظة وهي تنطق خالتي، أو لا نقولوا هذيك المصيبة اللي كانت في خالتي. وهاسي مصطفى، هاد السيدة حرقات لي الابن ديالي وأنا ما خارجش من هنا، وهذاك السياسي اللي هداك عايرنا في المسكن ديالنا وما خلى ما قال علينا. قول ليه يخرج حسن ليه من هنا ولا ما غيعجبو حال. أنا هنا نطقت بكل جرأة وقلت: ما عندي فين غادي نخرج، انت اللي غادي تخرج. وهنا ينطق الشيخ وقال: لا حول ولا قوة إلا بالله. ثم بدا كيقرأ، وأنا ما كنتش عارف السبب الالتباس اللي تعرضات لي خالتي، وفرمشت العين وبلا ما نشعر تهزيت حتى للسقف، ثم تزدخت على الأرض حتى حسيت بالنجوم تيدوروا من فوق راسي. هنا السي مصطفى طلب مني الخروج، وهادشي اللي درت. خرجت قدام الباب ديال الغرفة وجلست، وأنا كنت صنت العظام ديالي بسبب ديك الطيحة اللي طحتها. ومن بعد مرور ساعة ونص بالضبط بديت كنسمع الصراخ من داخل الغرفة، وتنسمع الشيخ زاد في القوة ديال القراءة، وشوية هو يعم الصمت في أرجاء الغرفة. ثم خرج عندي الشيخ مصطفى وقال: ولدي ياسين، خالتك راها نعسات دابا، اجي دخل معايا نشوف واش نتايا متلبساك شي حاجة ولا لا، باش نتأكدو ونقلعو الشك. وهنايا دخلت وقرا عليا، ولكن الحمد لله ما لقى عندي والو. ثم انطق الشيخ وقال لي: عمرك ثم عمرك انك في يوم من الايام تسب او لا تنقص من قيمة هاد المخلوقات، حيت العواقب غادية تكون وخيمة ولدي. تأسفت ليه وشكرته، وطلبت منه يقول لي شحال الثمن باش نأدي ليه الواجب ديالو، إلا أنه حلف ما ياخد مني والو، وقال لي باللي هو تيدير هادشي في سبيل الله، والله هو الرزاق العليم. ثم مشى بحاله. ومن بعد ساعات قليلة فقت خالتي وجا عمي والوالد ديالي، ورجع كل شي والحمد لله كيف ما كان في الأول. وهذه هي الحكاية أخوي حمادة، وشكرا لك. النهاية. السلام عليكم مستمعينا الكرام، كانت هذه النهاية ديال هذه الحلقة أو سهرة الليلة من سلسلة عندي حكاية من قصص رعب المتابعين. والعبرة من هذه القصة أخوتي خواتاتي أنه تشي واحد في هذه الأرض أو في هذا الكون ما عندوش الحق أنه يؤذي أي مخلوق خلق الله سبحانه وتعالى في هذه الأرض أو في هذا الكون. كيف ما أن الجن ما عندوش الحق أنه يؤذي الإنس، فراه كذلك الإنس ما عندوش الحق يؤذي الجن. فلا يحل لأحد أن يظلم أحدا ولو كان كافرا. فكيف ما كنقولوا احنا سير جنب الحيط وما تدخلش في الأمور اللي بعيدة عليك، ما تأذي حد ما غادي يأذيك حد. أما بالنسبة للنقطة ديال أذية الجن للإنس فهي متكونة لثلاثة الأسباب كيف ما ذكرها ابن تميمة، وهي أنه يكون الجن كيبغي هذاك المصروع، أو اللي يكون هذاك الإنسي أداهم في يوم من الأيام، مثلا جاو خوال مسخون
ويقدر يكون قتل شي واحد من الولاد ديالهم مثلا، أو اللي يكون غادي في هذيك الطريق اللي كيدور عليهم. ولكن هادشي في الأول وفي الأخير كيوقع إلا بإذن الله وتقديره. فقال الله تعالى في سورة البقرة: وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله. صدق الله العظيم. وهادشي اللي كاين في هذه الحلقة ديال اليوم. كيف ديما وكيف العادة، التواصل الاجتماعي ديالي غادي تلقاهم كلهم في الوصف: الواتساب، الانستغرام، الصفحة ديال الفيسبوك. اللي عنده شي قصة أو لا مر بتجربة أو لا سمع شي حكاية من عند شي حد وبغى يكتبها لينا باش أنا نعاودها بطريقتي، فيقدر يتواصل معايا. إلى ذلك الحين أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، والسلام عليكم ورحمة من الله تعالى وبركاته. كان معكم من مورا المايك حماد القرشي على برنامج الراوي ستوريز، وفي سلسلة عندي حكاية من قصص رعب المتابعين. تصبحون على ألف خير. سلام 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 سلام.